السلام عليكم، مرحبا بكم. bienvenue sur la chaîne تاع فؤاد. اليوم غادي نديرو ان بسكوي ou plutôt un dessert ou plutôt du chocolat سهله. on va la faire en 3 étapes. غادي نديرو على 3 تاع مراحل. نبدو على بركه الله بالمقادير. الاولى البرينسيپ هو بسكوي، اي بسكوي عندكم في الدار، بيمو، بسكوي او شوكولا. باغ اكزومبل درتو ان بسكوي والفتات تاعه اللي تفتوه ديروه تاني شويه، ماشي تطحنوا في الروبو بيديكم، فتوه ولا في بورصه هكا، مانيش باغياتو يكون مطحون كاع كيما السميد ولا فرينه، يقعد هكا شويه. فوالا كي نسوا با تو طافي مولي، او موان كي غاس ان بو دو ميت. هذا هو اللي عندنا البسكوي. عندنا قد توما ولا بلا تاعكم. شوفوا البلا دي دو باكي تاع بيمو ولا ان سول باكي، ولا الا درتو فيها مول ريكتانغل، ولا الا درتو فيها ان كيك واحد تاع بيمو يكفيكم. نبدو اون ميت سا دو كوتي. نجيبو اون كاسرول. فوالا الاولى عندنا زوج كيسان حليب، فرغوهم باردين بيان سور. 2 verres de lait froid. نزيدو 4 مغارف كاكاو من النوعيه اللي تكون شباب. 3 مغارف كاكاو. بلا ماشي حياه كومبليكي ولا صعيبه. هذا الديسير الي ديليسيو، فريمون روعه. هذا الديسير الدراري غادي يبغوا، و سون كويسون، ما نشعلو فرن ما والو، ميم ديال يجوكم على غفله. وهنا نديرو 4 مغارف سكر كلاص. نورمالمون نديرو سكر كلاص هو الاول، وانا بديت بالكاكاو. نديرو حتى 5 مغارف. هنا السكر نتوما والذوق تاعكم. دوك شنديرو نخلطو افخوا. هنايا اون ميلونج لو ميلونج افخوا. نخلطو كلشي بارد في بارد. ونزيدو هنايا دوك نخلطو، نزيدو 2 مغارف كبار تاع ماكارين. دوك من نخلط هنا نزيدو 2 مغارف تاعنا تاع ماكارين، اي ماكارين اللي تكون عندكم. فوالا فوالا 2 مغارف كبار بيان بلان تاع ماكارين. وهنايا نزيدو ان مورسو دو شوكولا. هنا نزيدو هذا الطب تاع الشوكولا، وإلا عندكم من هذه ديروا زوج تاع هكا 4 في 4 زوج، و سي با فاكولتاتيف مي دي بريفيرونس ديروها، سا دون ان غو. دروك هذا غادي نديره فوق النار لو طون اللي يذوب الدهن ويغلي الخليط تاعنا وتذوب الشوكولا تاعنا فيه، ونرجع لكم. هنا من نشوفوا بلي البسكويت تاعنا راهو بس باردون لو ليكيد تاعنا راهو تقال ويغلى الحليب، يجي لو اللي يمشي يغلى رايح يغلي، نطفوا عليه. كون دهن داب الشوكولا تاعنا دابت، نطفي عليه نخلوه شويه. نجيبوا هذا الميلانج تاعنا. فوالا اي نفرغوا غير بشويه لو ميلانج. بون الا درتو قابسه بيمو، ديروا كاس حليب، 2 مغارف كاكاو، و 4 مغارف تاع سكر كلاص. الا درتو بوحده بيمو على حسب لو بلا تاعكم. هنا انا نديرها كتر. وإلا درتو كتر ديروا العبر تاعي حتى اللي تشوفوا الحجم تاعكم
كوم اون بات صغير شويه. انا عندي هذا لو بلا، هذا لو مول كاري، درت له هذا تاع لو مول هادو كاري كي سو ديمو، جو بريفير نقلع، بغيت نخدم بهذا. فوالا نديرها هنايا نفرش كاع هذه، يفو نفرشوها. مخافوش منها. فوالا on égalise bien. فوالا كاع هكا نسقمو بالمعروف. نديروها او فريجيدير ونديرو لا دوزيام ايتاب. ودروك غادي نديرو لا دوزيام ايتاب. نكتبو كاس سكر نفرغوه ونديروه يذوب ا بتي فو. من يولي كاراميليزي نزيدولو ان فيغ تاع لا كريم فريش ونزيدولو مغرف تاع دهن. هنا بور لا دوزيام ايتاب انا درت ان فيغ دو سكر هاوينه. هذا عمرته سكر، ان فيغ دو سكر عمرته، درته ا بتي فو افيك دو كيغاسو تاع ما. ايوا خليته حتى اللي ولا كاراميليزي. فوق ولا كاراميليزي كيما هاك زدت له ان فيغ دو كريم ليكيد. مي اتونسيون من نزيدو لا كريم ليكيد وهو حامي، فو فيغ تري اتونسيون. ماذا بكون تبعدو ولا كشداي بعدوهم في دي زيكلابوسور ولا حاجه، ولا يفو بروندر سا بريكوسيون. بون ايا درت له لا كريم ليكيد. اون فوا كو درت لا كريم ليكيد زدت له مغرف كبيره تاع دهان تاع ماغارين وخلط كاع كيما هكا. لو ميلونج تاعنا هذاك راه كدا راه بارد. فوالا نفيرسي ليه كاع هذا الكراميل هنايا. هنا داك الكراميل كاع كدا بروحو. فوالا داك الشاندين نسقمو هنايا. غادي نجيب اون كويير. فوالا نجيب هنا اون كويير اون ايغاليز هنايا بيان. هنا داك كدا كاع روحو ميم الى سهل سي با غراف. فوالا دروك نعاود ندخلها في الفريجيدير ولا في الكونجيلاتور ونخليه. الا عندكم الوقت ديروا في الفريجيدير واحد اون دومي اور 20 مينوت نتوما، ولا نص ساعه 20 دقيقه نتوما، ولا تشوفوه هكذا. ولا كنتو بريسي ديروا في الكونجيلاتور. هذيك الشوكولا تاع ابوبري تقاقد ان فيغ اللي بقات لنا، درت ساعتين دو فيغ باش ما نضليش نخدم دوبل طرافاي. اللي لميته بلا بات وجاتني سوا سيتي بون. وهذا اللي بقى شندير نقدر بالشوكولا تاعنا، اي شوكولا اللي عندكم في الدار. اي شوكولا ندوبها ونصنعوا اون غاناش باش نديروها من الفوق. هذا هنا دوك ندوبهم وبمغي ونعاود نرجع لكم. وهنا نقدبوا هذا من نقدب في الفريجيدير، ولا كيما قلت لكم ولا كنتم مقلقين ديروه في الكونجيلاتور. نديروا ليه هاد لاكاناش فرغوا عليه. هذا سي ان ديسير، سي ان بسكوي. هذا سي بلوتو شوكولا سنايكر، كاع تعرفوها هذه سنايكر اكس اكس ال. هنا جو ديكونساي اللي راهم يديروا صحاب اللي يديروا في الريجيم. هنا جو ديكونساي ابسولومون. فوالا ونديره في الكونجيلاتور ولا كيما قلت لكم في الفريجيدير وتخلوه. من بعد نقسموه ونخلوه كيما هكا، نديروه في الكونجيلاتور يقدب بيان. نعاودو نديروه في الفريجيدير ولا نخلوه في الفريجيدير ديريكت الا ما كنتوش مقلقين، ونخلوه يقدب
ومن بعد نلتقي فيما بعد. الكاطو تاعنا الديسير تاعنا بلوتو بعد ما خليته في الكونجيلاتور هنايا تخلوه او موان واحد 2 زور في الكونجيلاتور باش يكدا بيان كاع يكدا بيان. بعد ودو تحت فريجيدير. وانا غادي نكراه قدامكم. فوالا هاونا سي ان تري بون ديسير. غادي دروك نقسم طرف قدامكم وغادي تشوفوا الي تري بون سو ديسير. هاونا قلعت لكم الطرف منا. هاونا غادي نوريكم. شوفوا كي داير كي مولو. هنا عاد كان في الكونجيلاتور. شوفوا هنايا لاكوش تاع بسكوي كراميل شوكولا. سي تري بون ديسير. سا سبو تاكلوه en fin de soirée ولا vers l'après-midi ولا تجو دي انفيتي ولا ضياف ديروهم لهم فيت ما يشدش. و en plus ce sont cuisants. نتمنى ان شاء الله ديروه يعجبكم وتكومونطوا لي كي جاكم وديروا لي جيم. ابونو في لاشين باش دائما يوصلكم جديد. au revoir et à bientôt. مع السلامه.